بغيت في البداية نعبر عن اعتزازي بوجودي اليوم معكم. نقول لكم على أني فعلا حضرت مداولات ذكية، مداولات مسؤولة، ملاحظات مسؤولة، والتي توحي أن هناك تغيير عميق في نمط التفكير وفي نمط العيش. لما أسمع في مجلس هذا السمارة عن أن الصيانة شيء مهم جدا، هذا يثلج قلبي، فأرى أنه مستوى عالي جدا من المسؤولية أن يفكر مستشار عالي في مدينة نائية في إشكالية الصيانة اللي هي الآن إشكالية في الحكامة بصفة عامة والحكامة الجيدة بصفة خاصة. ثانيا، مؤشر ثاني مهم وهو عندما أسمع في السمارة التي أعرفها الحديث عن الاصطياف، ثم الصحة، ثم الوقت الثالث، ثم الدكاترة والماستر، فهذا مؤشر إيجابي، مؤشر علمي وموضوعي على المستوى الذي وصلت إليه هذه المدينة، وبالتالي المستوى العالي الذي وصلت إليه الأقاليم الصحراوية بفضل حكمة وتبصر صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصر الله. إذن هذا شيء جديد. دائما كتسمعون البنية التحتية، ولكن ما تفكروش البنية الفوقية. التحتية طبعا هي مزيانة وزينة والطرقان والمصنعات مهمة حول حتى عرض الشوارع، هذه كماليات، ولكن الأهم من ذلك هو البنية الفوقية. مثقفون لماستر الدكاترة. أنا عملت منذ الآن عن السيد الرئيس الأكاديمي اجتماع مع مجموعة من الدكاترة ومجموعة من الماستر، والغريب أني وجدت من بين هؤلاء دكتور في أنثروبولوجيا ديال التنقل. هذا يعني اختصاص صغير جدا لا يوجد إلا في الدول المتقدمة والدول التي لها باع في التعليم وتوجيه الطلبة لهذه المواد القليلة جدا. إذن يجب أن نحمد الله تبارك وتعالى على الوضع الذي وصلنا إليه، إن على مستوى تنمية المدينة والتحاقها برحم الجهات المغربية، أو على مستوى التعليم ونتائج التعليم، رغم طبعا المشاكل الموجودة، ولكن هذا لا يعني أنه هذا الحمد، وإن شكرتم لأزيدنكم، الحمد لله تبارك وتعالى يجب أن يكبح فرمنا عن المطالبة بالمزيد. الملاحظة الثالثة هو أن هذا العمل وصلت له بفضل تكامل جهود السادة الرؤساء واتفاقهم وعملهم المستمر بالتنسيق مع السيد العامل، وما كانت في سياسة وما كانت في بلاغات وما كانت في انتخابات هو اللي جعلهم يوصلوا طبعا للنتيجة. أنا عملت حساب، كان عندكم مرحلة فيها 143 مليون، مرحلة فيها 523 مليون، مرحلة فيها 60 و40 هي 755 مليون. الشطر الرابع نفس الشيء 755 مليون، اللي هي 1500 مليون من 2008 إلى 2015. هذا رقم كبير جدا ومجهود كبير جدا، وإذا لم تتعطل المشاريع فهذا مجهود آخر كبير جدا. لم يكن لكم أن تصلوا إليه إلا اتفاق ونضالية الإخوان الرؤساء كلهم مع السيد العامل. هذه المناسبة نقدم الشكر الجزيل للسيد وزير السكنى وسياسة المدينة الأستاذ بن عبد الله والأستاذ حصاد، لأنه طبعا كنا نرى أن المدن العيون داخلة تقدمت وهوليبين تقدمت، وأن السمارة كانت أنكلساك كانت في منطقة غريبة غير مقروءة، حولها واحد شي دوارة كحلة ولا باقة كبيرة غريب.
هذا الانحباس طبعا بفضل النضال ديال الساده الرؤساء، انهم جاوا من غير الرباط وعملوا عده اجتماعات، ولكن بفضل تفهم السي عبد الله كثر خيره والسي حصاد انتهينا من هذه الاشكاليه ومن الزج بهذه المنطقه الداخليه في متاهات لم نتمكن من فهمها فيما مضى من السنين، وبالتالي الحمد لله عليها ونشكر السيد الرئيس والسيد الرؤساء لانهم شافوا في مصلحه المدينه. ونقول لكم ما فيها لا سياسه ولا بلاغ ولا تسالي مع الصحافه، مع انهم اليوم فرات ويمكن لهم يعملوا كل واحد في الحزب ديالو يعملوا لقاءات مع الصحافه او بلاغات، ولكن اظن انهم كانوا اذكياء في الهروب من الدعايه اللي ربما تكون في بعض الحالات مزيانه وتكون كذلك خطيره في تعثر بعض المشاريع اذا دخلت فيها حسابات سياسيه ضيقه او حسابات شخصيه كذلك ضيقه. من الاكيد ان عمل الساده ديال الوكاله، وانا سعيد جدا والعمران بان نجد امامكم شبان من المنطقه اذكياء اوفياء لاعمالهم مخلصين، ولكن يعلمون ما يعملون ويعملون ما يعرفون، وبالتالي هذا كذلك شيء مهم جدا فيما يتعلق بإنجاز مشاريع من هذا النوع. هذه مدينة لها الآن الحمد لله أصبحت في مستوى المدن المتوسطة المغربية، التحقت بالركب ديال الجنوب بسرعة، التحقت بركب الجنوب متأخرة، ولكن التحقت بركب الشمال في ظروف جيدة ومسرعة. هناك مدن أنا أعرفها مزيان بنفس الحجم، المدينة التي لم تعرف نفس النمو، يجب أن نكون صريحين. يعني البنية التحتية المبنى عندكم والمشاريع السوسيو-ثقافية الاقتصادية والرياضية لا توجد في كثير من المدن المتوسطة التي لها 30 سنة، وبالتالي يجب أن نسجل هذا بفخر كبير واعتزاز، وأن نستمر طبعا في الطلب وفي النظام للمزيد وتحسين ما تم إنتاجه وتحسينه بالصيانة، فعلا الصيانة سي موسى، والتفكير في الصيانة لأنها شيء مهم جدا. كذلك من المسائل التي يجب أن نسجلها أن هذه المدينة اللي هي مدينة داخلية، مدينة في بيداء دونها بيداء، مدينة بعيدة، المواصلات فيها صعبة. هذا النضال بين السادة الرؤساء كلهم اللي كانوا كيمشيو للباك في الخلقات كيمشيو للوزارة أنها وصلت الآن إلى مرحلة يجب أن تفكروا جميعا في دخول عالم المعرفة. الآن ربما عرف الانفورماتيك الشرف جاهل، هذا عالم آخر، أولادكم الآن يسبحون في عوالم كبيرة العالم، وأصبحت المعلومات تمت دمقرضتها عن الجميع في الصباع الواحد عند كل شيء. يمكن يخلص الكون ديالو في باريس ولا في هونولولو ولا في طوكيو، وبالتالي جميع الآن العالم مفتوح حولكم. ولكن كذلك بغيت نقول أن هذه المدينة لها مستقبل ظاهر. ما خصكمش تكون عندكم ديك الشجرة اللي كتغطي الغابة، الفوسفات والبحر. انتم عندكم مستقبل ظاهر لأنكم في ملتقى استراتيجي، غتكونوا إن شاء الله انتم صلة الوصل مع الجزائر، مع شمال مالي، مع شمال موريتانيا، ومع الصحراء الكبرى. هذه الصحراء الكبرى راه كيسموها بعض العلماء الفرنسيين لوطخ ميديتيراني، هي بحر ثاني بحال البحر الابيض المتوسط، فيها حضارات وفيها كانت تجارات. ما تنساوش على ان اجدادكم مشاو من هنا في القرن السادس عشر وبناو حضارات في مملكه غانا في ذلك الوقت. محمد الشيخ السعدي وكان مشى هناك، وبالتالي محمد بن تمبكتو كان يقرا علينا في مراكش وفاس، واللي جاء في ذلك الوقت من تلك المنطقه طبعا لان كانت فتوحات من داخل الوقت على المغرب. في الوقت جاءوا الاتراك من جهه، وجاء فرديناندو ناتون وإيزابيل كاستي من الشمال من البرتغال. كانوا السعديين قالوا يمشوا لجهه اخرى، مشاو يجيبوا الذهب في افريقيا، وبالتالي هذا امتداد. ردوا بالك راه تاريخه يعيد نفسه.
الأحداث كنعرفوها الآن كلها أحداث تاريخية تعيد نفسها بما فيما يقع الآن في سوريا والعراق. داعش لأن في المنطقة وزعوها الأوروبيين في 1916 وأعطوا منطقة كبيرة من سوريا تركيا فيها حلب اللي الآن فيها ذاك القبر ديال سليمان شاه اللي البارح رحلوا ومشاو به. هذه تاريخية. المشكل طرح بوكو حرام مشكل تاريخي. في 1907 قسموا منطقة هناك كانت فيها مملكة كبيرة في تشاد ديال قبيلة ستة توبو. كان فيها في ذلك الوقت ملك اسمه إدريس الأول وزعوها قسموها قسمها بيسمارك كان غير سفير ذاك الوقت ونجامي ناس كانت بورلامي. لامي كان جنرال فرنسي قتلوه في 1902. التاريخ يعيد نفسه. نفس الشيء عندنا لما قسمونا في 1906 في الوزارات المملكة المغربية قسموا في الوزارات. الآن المشاكل اللي عرفناها هي جراء تقسيم ديالنا في الوزارات. بغيت نفكر كل انسان ناس قدام في 1886 كان الرئيس سميتو مسيو لو بورن ضاع فيه باخره في قريب من الداخل وذهب مشى للصحراء. كان عنده ولاد بليم عام صاروا ولاد موسى بقاو ثلاثه عايشين 24. هذا السيد كتب كتاب اسمه السجن الصحراوي لا بريزون نوماد لانه كان حر كيسرح. لما اتفقوا شافوا يصلي قالوا فينا نرجعوه للملك نمشيو للبليمين عند البيروك باش نرجعوه للمملكه المغربيه. هذا يعني انه في ذاك الوقت اللي ما كانت مواصلات ولا طياره ولا طرق ولا بواخر السياده كانت للمملكه المغربيه. وهذا لوبور الان كتاب موجود وهو الان لقيت انه باقي حي وقع عنده 90 سنه في البرازيل. وبالتالي هذه الاحداث كلها توحي على ان المنطقه ستلعب دور اساسي في مغرب محمد السادس وفي مغرب القرن 21. وانا مطمئن جدا ولو ان هناك طبعا اشكاليات على مستوى التشغيل ولكن لا تنظرون اليه دائما بصفه صغيره. يجب ان نرتفع وان يكون طموحنا اكثر مما هو متاح الان في السوق. طبعا انا تحدثنا عن اشكاليه الاخوان اللي عندهم البواخر في السماره في الطرفايه اكثر من 20 مره. طبعا مشكل الفوسفات والاكستميات ذات ولكن هناك ابواب اخرى لا بد ان لا نسجن انفسنا فقط في ما نراه يوميا يصرف امامنا وربما نظلمكم منه نتبعه طبعا. ولكن كذلك هناك اشكاليات وموارد كثيره. دائما نقول للطلبه على من اكبر اغنياء العالم مرة كتب كتاب واحد هاري بوتر كتاب واحد ملي قراو ملياردير ديال الدنيا. وغريب ما فيه انتاج ثقافي ما فيه كتاب الناس عندهم دكتوراه ليسانس لا حسب لا ولا عارف. ولكن هناك طرق اخرى للاستغناء اشرف مما نعرف الان. وربما نحن السجناء مشاكل تعلمناها من الان في التدعير وهي نعول الى الغير. أنا كنظن على الآن لديكم جميع الوسائل من بنية تحتية متقدمة وبنية فوقية رائعة أن تلعب دورا أساسيا في مغرب الغرب إن شاء الله وفي الجهوية الموسعة. وأعتبر كذلك أن النخب التي أرى أمامي الذين يسيرون هذه المدينة باتفاقهم وذكائهم وتعاونهم مع الملفات بدون حسابات صغيرة. طبعا المنتخب خاصو يبغي يعاود الانتخاب ينجح مرة أخرى مسألة عادية ولكن يمكن يوصلها بدون أن تكون هي غرضه الأسمى وهدفه الأول في عمله اليومي وفي تعامله مع الملفات التي يدبرها باستمرار. كذلك بغيت نقول على أن نتهنى الإخوان ديال الهويز هنيئا لكم أنكم بقيتوا فينا بزاف عاشوا ظروف صعبة وفي الواقع انتم المحرك ديال هادشي كلشي لانهم ملي كيجيو للرباط انتم هما هدفهم الاول عاشوا في ظروف صعبه الشتاء والسخونيه والمشاكل ولكن شاركتم في بناء مدينه مناضله
مدينة في الواجهة، مدينة أمام أعين الأعداء من جميع الأشكال، والحمد لله نصبر. كنقول حنا يوصلوا الظل ياك أسيدي، وبالتالي الآن وصلت الظل وما فيها ما تكون فيها عندكم فيها أدنى شك. ما تفكروش في 173 اللي قال فيها الرئيس، هذا برنامج محكم، برنامج صادر من تعليمات سيدنا الله ينصرو، ما فيه رجعة. المسؤولين الحاليين شافوا فيديوهم، عالجوه بفيديوهم، لا الاستاذ عبد الله كثر خيره ولا الاستاذ حصان، ما فيه رجعه، بل يكون ان شاء الله في مستوى طموحاتكم وفي مستوى صبركم. هذا شيء عادي جدا، وبالتالي انا التساؤل اللي قلت له شحال من المده، نفهم طبعا هذا سؤال ذكي، ولكن اظن انه سؤال برنامج ما فيه اي رجعه. كيبقى نقول كذلك على ان الناس ديال الوكاله اللي اشتغلوا معكم الله يكثر خيرهم، الله يعاونهم ويسهل عليهم، الاخوان ديال كذلك التعليم العمران كذلك. الان هذه تدبير جديد، ماشي يبقى بحال هادشي، كل شيء يتغير حولنا بسرعه فائقه. ما بقاش هكا جلال وبني ونعطيهم بعد الحسن والحسن يبقى ما بقاش.